الازيان تشوح بخطاها، صفر انت عجوابهم ماجد وعزن، اسم يدلك على المطلوب سماها واليبن، بعون الله يجيبن من قيت ماجد الحبوط نقاها، بعدين شوط الزيان الصعب خابن، انطيلها لنادر الصفرة ومن شاها ميراث عبدان، ابوهم ما استعارن، ابوهم ما استعارن. وجهت.